سكان باب الواد يظهرون في فيديو يتكلمون فيه عن مسلسل الداما الذي لقي رواجا كبيرا في الجزائر، ويوضحون بشأن الرسومات الظاهرة في الفيلم. شاهدوا الفيديو. ما فيهاش الماك ماشي رجال. لا لا لا، كان رجال، ما الماك ماشي رجال خويا. هذه حمان باب الواد رجال، ما عندناش رجال هذه خويا. رانا هنا في وين دلالة، وين تونينا دلالة اللي هي تشوف الحومه كاع مكتوبة. هذا ال symbole تاع الحفرة، هذيك مسلسل ترك، وحنا شفناه، هذا ما ديرونجاناش. هنا كانوا الاخر كنا نتورنيو هنايا، هم les gens تاع الحومه كانوا الفراقن en face، alors on n'a pas vu le truc. هام لك هنا هذه مكتوبة MRK ماشي MK. احنا باش يكون عندنا موقف سياسي واضح، احنا مع الوطن 100% ومع انتمائنا يعني لكل ذره في الوطن، ماشي باك الوطن. حابين نقول لهم لكل هذه الحومه على بالهم كاع واش كاين. هذه اسمها سايح، هذه اللي كتبها ما بالكش واش هذا. هذه كتبوها ولاد حومه صغار، عندها واحد 4 سنين ولا 5 سنين. خمسة. 5 سنين. الحيوط كاع خدم هذوما وباب الواد كاع. مش محفرة، كانوا partout في الحيوط. داروا كوبات كيما الفيلم. شوف دور كاع الحيوط تاع باب الواد c'est bon كاع مكتوبين هاي partout. هذه تاع الفيلم تاع هذه ما عندها حتى relation تاع فيلم. هذه ولاد حومه يكتبوا في الحيط بالبومبات، هاي اللي كاين مكتوب. شي ماك رياض رياض دقيقة. partout راهي مكتوبة. رياض هاك la page en face. شحال عندك وانت هنا في la page؟ كتيبة شحال عندها؟ قديمة هذه، فايت العامين. وماشي غير هذه الكتيبة، partout الكتيبات هادو في الحيوط كاع في باب الواد. هذه تكتبت وتاع la mairie، امريك تاع la mairie فاصاوها، صبغوا الحيط، زادت موراها تكتبت. هاي تسمى تسقسي تاع la mairie على بالهم. وزادوا هذيك صبيغه قري هذيك الناس. ما عندناش براويه هنايا. ما عندناش ماك هنا. ما عندناش براويه هنا. الدولة تعرف، الدولة تعرف، واحد بواحد، دار بدار خويا. لا بوليسي. هذا حي شعبي، ماناش في الجبل ولا. هي ماشي هي، باب الواد كاع فيها الكتيبات، وين تروح تلقى الحيط مكتوب او شي جيفارا او شي جيفارا. لهنا شحال عندها هذه؟ باب الواد كاع، باب الواد les quartiers populaires كاع فيها هاد الكتيبات هذوما. الدراري يحبوا يكسروا بداية. عارفين باللي زعما انتوما زعما تحبوا، لا زعما درنا شغل ما شفناهاش ودارت وخرجت في الفيلم. وزعما انتوما كنتو درتوها زعما exprès زعما. لا زعما exprès. باش تشهروا الاخر. لا. ما كاش منها هذه، احنا نقولوا ما كاش منها. صح. هذا ما كان، احنا نقولوا هذا. حومتنا هديه، ماشي حومتنا. ما كاش منها. والدولة تعرفنا واحد بواحد، لو كانت كاين فينا واحد ما كان بداوا الدولة، ماشي يخلوك تدور في الحومه وتكتب في الحياة. شي ندير لكم فيديو، هادو اللي ما عجبهمش الفيلم باب الواد وهم يهضروا وسخونا باب الواد. باب الواد كي يبدا الفيلم فارغة كاع يطلعوا يشوفوا الدم اخو. وهذا c'est un film. يا سايح، الفيلم هذا كي راهو نجح. كي نجح حبوا يديروا ال buzz، راك فاهم، هم يهضروا عليه باش يديروا العباد. لازم نديروا فيلم ما نسموش حومه، باش ما نعايروش حومه ما نسموهاش، نديروا فيلم في الصحراء نبنوا bâtiment على ماش نعايروا، بالعكس. انا الحومه هذه لو كان ما نقيموهاش ما نديروش فيها فيلم، لو كان ما نحبوهاش ما نديروش فيها فيلم. انا حبيت تقعد هذه كي تشوفها après مر 10 سنين ولا الناس تشوفها ايه تقول بكري كانت هكذاك، بكري يقعدوا des archives. هاد les personnages c'est des personnages، واحد يقعد عبد par exemple كيما هذا بريضه ولا رضا c'est personnage. عندنا شهادات ولاد حومتنا عندهم في الغربة مع راهم حراقه راهم كدايا، قالوا لنا حق ربي راهم يبعثوا لي les vidéos في الليل خو، راهم يشوفوا حومتهم، ولاد حومتهم لعبوا في الفيلم، اللي لعبوا في الفيلم كاع ولاد. حنا باب الواد كان هنا الاغريق، هاوليك في الحيط الفوق، طلع تشوف الاغريق، هاي الكتيبة تاع الاغريق. مشيها ودنيا.